السلام عليكم ومرحبا بكم أعزائي الكرام في واحد لا سيونس نيميرو 5، يعني الحصة رقم 5 فيما يخص الدرس ديال الحسابيات في N سيتادير أريتميتيك دون N. إذا باش للتذكير فقط، دونك كنا درنا سيونس نيميرو 1 درنا فيه الكور، يعني لا بارتي نيميرو 1، ودرنا فيه واحد ليكزيرسيس نيميرو 1. بالنسبة لا سيونس نيميرو 2 درنا فيه اكزيرسيس 2 et 3. بالنسبة لا سيونس نيميرو 3 درنا فيه لا كوريكسيون ديال اكزيرسيس 2 اي اكزيرسيس 3. بالنسبة لا سيونس نيميرو 4 درنا فيه لي نومبر لا بارتي 2، سيتادير الكمالة ديال الدرس اللي فيه نومبر ان بير اي امبير، يعني الأعداد الزوجية والأعداد الفردية. دونك هاد لي سيونس كاملين بربعة غتلقاو لي ليان ديالهم في لا ديسكريبسيون. اذا هنا بالنسبه لواحد الملاحظه، كنلاحظ بان بعض التلاميذ اذا كيشوفوا لا سيونس نيميرو 1 وكيطرحوا لي كيصيفطوا لي واحد الكومونتير تيقولوا لي فين هي الكماله ديال الدرس. دائما هبطوا لصندوق الوصف غتلقاو لي ليان ديال لي سيونس اللي جايين من بعد. اذا هذه لا سيونس نيميرو 4 هذه نيميرو 5 بلوتو غتلقاو لي ليان كما قلت لكم ديال هاد لي سيونس كاملين في الديسكريبسيون. وان فوا ندير لا كوريكسيون ديال هاد لا سيونس، يعني من بعد واحد النهار ولا يومين ماكسيموم، غنلوح لكم يعني لو ليان ديال هذيك لا سيونس نيميرو 6 اللي غتكون لا كوريكسيون ديال هاد لي زيكزيرسيس. غتلقاو لو ليان ديالها في الديسكريبسيون ديال هاد لا سيونس. المهم هادشي غير للتوضيح فقط. اذا هنايا غنعطيكم هنا اكزيرسيس نيميرو 4 و اكزيرسيس نيميرو 5 و اكزيرسيس نيميرو 6 وباقي واحد اكزيرسيس اخر اللي هو اكزيرسيس نيميرو 7. اذا هاد لي زيكزيرسيس ما هي الا واحد التمارين اللي هي شامله على هاد الدرس هذا. اذا بالنسبه للتلاميذ اللي كيشوفوا هاد لا سيونس بور لا بروميير فوا، يعني لاول مره، انا كنصحهم باش يشوفوا هاد لي سيونس اللي قبل باش يمكن يفهموا ويتبعوا معنا، وبالتالي باش يخرجوا هاد لي زيكزيرسيس هادو. كما انني كنطلب من التلاميذ يعني يحاولوا يخرجوا هاد لي زيكزيرسيس يعني من ريوسهم، وملي غندير لا كوريكسيون غيشوفوا يعني الاخطاء ديالهم، وهكا غتكون الاستفاده يعني اكثر. اذا بالنسبه للاكزرسيس نيميرو 4 اللي هو التمرين رقم 4، ليكن سوا x égale 1500 et y égale 840. اذا ليكن x العدد x كيساوي لنا 1500 والعدد y كيساوي 840. La question numéro 1: décomposer x et y en produits de facteurs premiers. يعني فكك x و y إلى جذاع عوامل أولية. دونك هذه لا كيستيون نيميرو 1. دونك اشنو كنديرو بالنسبة لا كيستيون نيميرو 1؟ إذا هنايا كنقسم 1500 و 840 على الأعداد الأولية، يعني on divise les nombres 1500 et 840 par les nombres premiers. اشنو هما لي نومبر بروميي؟ لي نومبر بروميي هما دوك الأعداد اللي كيقبلوا القسمة على واحد وعلى العدد نفسه. هادشي درناه في لا سيونس نيميرو 1 وشرحناه مزيان يعني في لا بارتي 1 ديال الكور. اذا هنايا ملي غتقسموا 1500 و 840 على الاعداد الاوليه، في الاخر خاصكم تلقاو في الاخر واحد، يعني تكون القيمه او القسمه مضبوطه. اذا لي نومبر برومي كاينه جوج، كاينه 3، كاينه 5، 7، 11، 13، 17 الى اخره. اذا هذا بالنسبه للسؤال الاول، ورجعوا لا سيونس نيميرو 1 وغتفهموا اكثر. وكذلك بالنسبه لا سيونس نيميرو 3 اللي فيه كوريكسيون ديال اكزرسيس نيميرو 2 et 3. La deuxième question: déterminer PPCM et PGCD x y. C'est-à-dire بغينا نلقاو le plus petit commun multiple بين بين x و y. اشنو كناخدو هنايا؟ كناخدو les facteurs communs et non communs avec la plus grande puissance. اذا كناخدو العوامل المشتركه بين هادو، من بعد التفكيك كنشوف التفكيك وكناخدو العوامل المشتركه بين هاد العددين والغير المشتركه باكبر اس. بالنسبه لبي جي سي دي، باش نحدو بي جي سي دي اللي هو لو بلو غران كومان ديفيزور، كناخدو العوامل المشتركه فقط، يعني العوامل اللي كاينه
أو كناخدو لي فاكتور كومان فقط، لي فاكتور كومان بين هاد لي نومبر هادو بجوج، ولكن بالنسبة لا بويسونس لا بلو بتيت بويسونس اللي كناخدو في هاد لو كا هذا، ماشي بحال هنايا. إذا هنايا troisième question، est-ce que x et y sont premiers entre eux؟ هذه قاعدة كنت حطيتها وقيلة في لا كوريكسيون ديال سيونس ديال اكزرسيس نيميرو 2 اي اكزرسيس نيميرو 3 في لا سيونس نيميرو 3. دونك هل x و y أولية فيما بينها؟ كنا قلنا x et y sont premiers entre eux si PGCD x y égale à 1. دونك إلا ما كان حتى شي فاكتور كومان بيناتهم، سيتادير يعني الفاكتور كومان اللي غيكون بيناتهم هو 1، كنقولوا بأن هاد لي نومبر سون بروميي اونتر او. يعني إلا ما كانش، ملي كنحسبوا بي جي سي دي وما كنلقى حتى شي عامل مشترك إلا 1، كنقولوا في هاد الحالة إكس و إكغيك أولية فيما بينها. لا كاتريام كيستيون سامبليفيي راسين كاري دو إكس إي إكس إكغيك، بسيط جذر مربع إكس و إكس على إكغيك. هنا باش نبسطو جذر مربع إكس ما غاديش ناخدو هاد إكس اللي هي 1500، غناخدو اللي فيها التفكيك اي اكس يكغيك. دونك ديجا هادشي درتنا في الحصص اللي قبل، ما دابا غير غابيل وغندخلو لاوتر شوز، غنديرو لي كيستيون اللي هما شويه يعني شويه زايدين في المستوى. دونك بالنسبه لسانكيامون فيريفي كو، يعني تحقق ان بي بي سي ام اكس يكغيك فوا بي جي سي دي اكس يكغيك ايكال اكس يكغيك. دونك هذه قاعده ما عليكم الا ديروا فيريفيكاسيون، سيتادير غتحسبوا هذه دون بار وغتحسبوا هذه دوطرو بار، وخاص تلقاو ليغاليتي. دونك هنايا هذا فيما يخص اكزرسيس نيميرو 4. دابا غندوزو لاكزرسيس نيميرو 5. اكزرسيس نيميرو 5 سوا ان انتي ناتوريل، سيتادير ليكون ان عدد صحيح طبيعي. اشنو هو انتي ناتوريل؟ سيتادير لي زونتي ناتوريل بويسك حنا خدامين في لونسومبل ان، لي زونتي ناتوريل كاين 0 1 2 3 4 الى اخره. دونك ما كاينش الاعداد العشريه، ما كاينش الاعداد السالبه، ما كاينش الاعداد الكسريه، ما كاينش الاعداد اللي فيهم جذر مربع الى اخره. دونك الاعداد الصحيحه الطبيعيه يعني في لونسومبل ان خدامين 0 1 2 الى اخره. نضع اون بوز عندي بتيتا ايكالا 5 n plus 1 à la puissance n plus 2 plutôt. Donc a égale à 5 à la puissance n plus 2 moins 5 à la puissance n. Et b égale à 7 à la puissance n plus 2 moins 7 à la puissance n. Déterminer, يعني حدد. بغينا نحددو PPCM XY et PGCD XY. Donc بغينا نحددو le plus petit commun multiple بين XY et le PGCD يعني le plus grand commun diviseur، يعني المضاعف المشترك الأصغر والقاسم المشترك الأكبر بين العددين x و y. دونك هذا فيما يخص exercice numéro 5. دونك هذا فيما يخص exercice numéro 5. دونك هذا غتحاولوا باش تجتهدوا شويه. دونك كاينه واحد لا تكنيك اللي غنخدموا بها غير باش نوضح لكم. هذه غندير لها تفكيك 5 على بويسونس n بلس 2 غندير لها تفكيك، يعني غنعطيكم غير فكره، يعني 5 على بويسونس n فوا 5 على بويسونس 2. وكذلك بالنسبه ل 7. Donc, exercice numéro 6. Déterminer tous les valeurs possibles de l'entier naturel n tel que n plus 13 sur n plus 3 soit un nombre entier naturel. بمعنى حدد جميع قيم العدد الصحيح طبيعي n الممكنة بحيث يكون n زائد 13 على n زائد 3 عدد صحيح طبيعي. دونك هذا فيما يخص exercice numéro 6. دابا غندوزو l'exercice numéro 7. Alors, بالنسبة l'exercice numéro 7. Soit n un entier naturel non nul ليكون x ou bien ليكون n plutôt عدد صحيح طبيعي غير منعدم. La première question montre que le nombre n facteur de n plus 1 est pair. يعني بين أن العدد n عامل n زائد 1 عدد زوجي. إذا في الحصة رقم 4 ملي درت معكم لا بارتي نيميرو 2 ديال لي نومبر بير اي امبير، قلنا بأن n فاكتور دو n بلس 1 est toujours pair. علاش؟
لان هنايا برودوي ديال دو نومبر كونسيكوتيف، سيتادير جداء عددين متتابعين دائما تيكون زوجي. ولكن هنايا مونطري كو بغينا نبينو هاد القضيه هادي، دونك كيفاش غنبينها؟ اذا هنايا غنخلي لكم يعني الفرصه فين غتجاوبوا على هاد لا كيستيون باش تبينوا ان n فاكتور دو n بلس 1 est un nombre pair. La deuxième question déterminer ou bien plutôt هنايا باش تبينوا هاد لا كيستيون هادي غتاخدو دو كا. غتقولوا مثلا الا كان n pair وغتبينوا هادي ان نومبر بير كيفاش تكتب سو فورم ديال دو زن، وغتبينوا هادي في الاخر واش غتكتب على سو فورم ديال دو زن ولا دو زن بلس 1. يعني نورمالمون خاصكم بما ان هادي بير يعني خاصكم تلقاو هادي ليكريتور سو فورم ديال دو زن. وفي لو دوزيام كا غتعتبروا ان ان est un nombre impair c'est-à-dire ممكن يكتبوا على شكل دو كا بلس 1. وغتشوفوا هادي كامله واش غيخرج لكم بير. من طبيعه الحال خاص يخرج لكم بير في الاخر. اذا باش تبينوا ان ان عامل ان زائد واحد عدد زوجي عندكم جوج ديال الحالات. الحاله الاولى غتعتبروا ان ان عدد زوجي سيتادير يكتب على شكل 2 كا 2 كا. ملي غتكتبوا على شكل 2 كا غتشوفوا هذا واش غيتكتب سو فورم ديال 2 كا ولا لا. اصلا خاصكم تلقاوها سو فورم ديال 2 كا يعني على شكل 2 كا باش تقولوا راه زوجي. وفي الحاله الثانيه غتعتبروا ان ان عدد فردي يعني كيتكتب على شكل 2 كا زائد واحد. وغتشوفوا هذه كامله خاصكم تلقاوها كتكتب على شكل 2 كا باش تقولوا ان هذا العدد هذا زوجي. Pour la deuxième question, déterminer la parité des nombres suivants. يعني حدد زوجية الأعداد التالية. عندنا A كتساوي 2n au carré plus 13، B égale à n à la puissance 3 moins n، C égale à 2n plus 1 le tout à la puissance 7، و D عندنا égale à n au carré plus 3n plus 1. دونك هذا فيما يخص يعني هاد لا سيونس هادي اللي فيها 3 زيكزيرسيس، يعني اكزرسيس نيميرو 4 5 او بيان 4 اكزرسيس بلوتو في اكزرسيس 4 5 6 7. دونك حاولوا باش ديروا واحد المجهود تجاوبوا ريوسكم باش تشوفوا ريوسكم يعني واش فاهمين مزيان ولا شويه فين كتلقاو الصعوبات. وكنظن بان هاد التمارين راه شامله. دونك من هنا ان شاء الله واحد النهار ولا يومين ماكسيموم غنصيفط لكم لا كوريكسيون وغتشوفوا يعني الاخطاء ديالكم. دونك النصيحه في الاخر هي انكم دائما خاصكم تتبعوا لي سيونس يعني بالترتيب باش يمكن لكم يعني تعرفوا اش فين وصلنا وشنو درنا، وبالتالي باش تكون واحد الافاده معممه فيما يخص يعني جميع الدروس. دونك بالنسبه لا كوريكسيون ديال لا سيونس نيميرو 5 اللي غتكون سيونس نيميرو 7 6 بليتو، دونك غتلقاو لو لين في الديسكريبسيون. دونك as we say every day see you next time ان شاء الله.